انا بس كنت عايزه اقعد معاه لاخر مره افهم ليه عمل كده. بنسمع الجمله دي كتير، ان ما كناش كمان عشناها. علاقه بتخلص بعلامات استفهام كتير، ويمكن كمان ندخل علاقات بعدها وحياتنا تمشي، بس احنا لسه واقفين عند اللي حصل زمان. وده مش عشان هما مهمين، ولا عشان احنا طماعين وعايزين كل حاجه، لا خالص. احنا مش عارفين نعيش وحياتنا فيها علامات استفهام كتير محتاجه اجابه. هما عملوا فينا كده ليه مشيوا من غير ما يقولوا اسباب؟ المشكله مش في انهم مشوا، المشكله في الطريقه اللي بتخلي عقلنا وقلبنا دايما في حاله حرب. عقلنا بيحاول يحلل ويتخيل اسباب، وقلبنا بيحاول يصدق اي حاجه تخفف الالم اللي حاصل. بس الحقيقه ان اوقات كتير مش هتلاقي اجابات، مش لان الاجابات مش موجوده، لكن لان الناس اللي سابونا كمان ممكن ما يكونش عندهم اجابات، ويمكن اصلا يكونوا مش شايفين انهم غلطوا. اللي محتاجين نفهمه اننا مش هنلاقي السلام في اجابه منهم. السلام الحقيقي بنلاقيه لما نقرر ان احنا نوقف الاسئله ونقول لنفسنا مش مهم هم عملوا كده ليه، المهم انا اعمل ايه عشان اكون كويسه. في الاخر علامه الاستفهام اللي بنخاف منها ممكن تتحول لفصل تفصل بين اللي كان واللي جاي. الحياه مش بتقف عشان موقف او علاقه، والحب الحقيقي بيبدا لما نحب نفسنا ونعرف قيمتنا بعيد عن اي حد.